يا بنات اقول لكم العدس القمر ده انا عاملاه ازاي باسهل طريقه يا بنات، ومش هياخد اي وقت معاكي في عمايله. انت هتجيبي العدس هتغسليه كويس قوي قوي، وهتحطي الميه حسب كميه العدس، وهتحطي بصل، هتحطي طماطم، هتحطي جزر، ويا سلام لو حطيتي كمان ايه مرقه خضروات بيديها طعم تحفه يا بنات. ولو حابه تحطي في السنتوم حطي في السنتوم حسب رغبتك. هترفعي الحله دي كلها على النار وهتسيبيهم كده يغلوا ايه، ياخدوا يدوا بشكل ودي كده في الغليان. ولما يستووا طبعا عايزه اقول لك حاجه، هتبقى حاطه ملح وكمون وفلفل والبهارات اللي انت حباها. هتسيبي بقى الحله تغلي كويس لحد ما ايه ما العدس يستوي. هتبقى محضره حله تانية حاطه فيها ماده دهنيه ومقطعه فيها بصلايه، هتبتدي تحمريها. ولو حابه بقى تحطي شعريه في العدس تزودي على البصل ايه معلقتين ثلاثه ايه شعريه، وهتبتدي تقلبيها مع البصل. وهتبقى ضربه العدس في الخلاط ومصفياه في مصفى. واول ما البصل والشعريه يحمروا هتبتدي تحطي العدس وتسيبيه بقى كده يا ست البنات ايه ياخد ويدي بشكل ودي كده مع بعض في الحله، وهتاكلي احلى شويه عدس. ودي يا بنات طريقه المتواضعه في عمايل العدس.